أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. لا أصحاب الجنة هم الفائزون. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو
الله الذي لا إله إلا هو المؤمن المهيمن العزيز المتكبر سبحان الله عما الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما سبحان الله عما يشركون سبحان الله عما يشركون